أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. سورة قريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. हमजा को वाज़ेह करें। رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع. الذي أطعمهم من جوع. وآمنهم من خوف. وآمنهم